وهذا الفيديو مختلف على كاع الفيديوهات اللي سبقوا. اليوم ان شاء الله معنا المعلم رشيد. السلام عليكم رشيد. غادي يورينا كيفاش كندبحوا الحولي ديال العيد وكيفاش نسلخوه وكيفاش كاع التفاصيل هادو تعرفوا في هذا الفيديو ان شاء الله، كيفاش تنغسلو حتى الكره ديالنا وكيفاش نقادو. اول حاجة كنثقبوا باش نقووا المقوره. ها هي بسم الله، هذه بعدا الاولى كنثقبوه من هنا باش كنفخوه، نديروا ليه بحال هكا. هنا رجل اللي كيتثقب منها اليمنى، رجل اليمنى ها هي هكا كتثقب بهاد الطريقة. نديروا ليه هكا، كنخشيو فيه الجنوي بحال هكا ولا مسحت لا بحال هكا، كيكون الفوزي عند المعلم بحال هكا. ها وكتحط هادو هنا وكتشد هادي بحال هكا وكتبقى تنفخ قداميهم. ها كدير لها هكا بسم الله. ها هذه العملية ديال الفيخ هو دابا كينفخ. عملية المغرب. خاصك ضروري تنفخ مزيان باش تسهل عليك، كتسهل عليك حتى السلاخه. هذا الشيء الصح. ضربو هكا الديانة كتطلع، كيطلع الخروف مكاين. ها بحال هكا كيطاندا. ها لا صلاح كنجيبو معانا واحد يشد لينا. اييه باش كي بدينا شد لينا هكا، كنديرو ليها هكا بسم الله. ها نفتحوها من هادي، ها الاخرى هكا. سير معاهم بشوية. ها لا بشوية، هادي هاك نضربو الرجال. مع الطومين كتمشي سريع، كتمشي لا هذا ركزوا معاه ضريبة ضريبة. دقه دقه. داكشي مزيان. انا غادي ها بشوية. ها احسن صلاح تبارك. تبارك الله صراحة معروف معلم رشيد. تحياتي. هذه شهادة السي رشيد راه خاصو يعتز بها من الحرفيين بحالو. احسن صلاح. نديرو ليها. ها شرفي واو تشاور بالله ديال البانوت. دابا هذه العملية ديال شنو؟ هذه البداية ديال شنو كنسميوها؟ الفتحة هذه. نعم هذه كيسموها الفتحة من كنعلقوا الحولي. طردق شدها رشيد هكا. هذه كنديروا لها الكره بحال هكا. لا تنشدو انا مزيان. حيدا رشيد حيدا. ها هي كنضربوها بحال هكا. لا كنضربوا هذه من هنا. نعم. وكتخرج هاد الجوج عصبات بحال هكا. وريهم شي ومن هنا من التفصيله من المفصل ديالو هك. غتفوت العربو بواحد شوية الفوق عندك كيما سنتيم تقريبا وشنو. من هنا كتضربو وكدير ليها هك وكتعلقها. ما يا رشيد كدير ليها بحال بحال هذا وكتحيد ليه الكرعين، كرعين ثاني بحال الشكل ديال هادي. بحال هكا من المفصيله ديالو. شي اخرى ثاني كدير ليها هكا. ايوا الكثير تقدر نرضى. يا ودي شاور العيد قرب. بحال هكا صوروا معنا معلم باغي يبقى. انا ندور معنا، راه عطينا راه عطينا اش بغيت التصويره؟ تعطينا فين ما تعطينا. هذا هو بوسعيد، هذا هو المعلم ديال الغرب. هذا هو المعلم ديال الدرك. كديال من هادي الرئيس. وي كديال من على حسابك ديال الجماعة. قولي خلصوها راه 20000 فيها الجماعة. جات الحاج راه 20 طردك. المعلم هك سرويله. هك وكدور بها هك. دير ليها هك ودير ليها. هذا مشى بخلي سيدي يصور غير لوحة. بشوية. الصفاقه هذه ديال السلطة راه كيوحلوا فيها الناس وكيقطعوها. لا لا بالجنوي بالجنوي. ها مشي معاها بالجنوي هك. ها بالجنوي تمشي معاها. ها شي دقه دقه تمشي مع الخروف. ها ما تخسرو ما تحيد ليه فولاتو ما والو. ها خاصها المدا يكون بحال كتهبط. دير هادي. ها وكدوز هاد. باش تكتحس. دابا كاين اللي كيبدا يتحس. كيتفقوا بالصفاقه. كيتفق ما معلمش. ما معلمش. ما معلمش، ما معلمش. كاع اللي حيد الصفاقه والله كيبغي يبدا يتعلم في الحولي هذاك. ولكن بغينا يتعلم. ايوا راه خاصو يبدا يدوز القرنه. الطريقة كيفاش بحالك المعلم، بحالك، وتغسل يدك من الوسخ. هاد الطيله ديال الماء باش ما يبقاش هذاك الزبل، كدير ليها ها كدور بها هكا. كتحس ما لا لا جيتي الخروف لا واه سير الوسط. ها نحيدوها هذه رجل كتبقى تدور بيها. ها الدحيس ها اللي ها كيف ها وهذه نديرو ليها بحال هكا ثاني. هذه الرجل هي نفس الطريقة، الرجل بحال الطريقة ها كتضرب هاد العصيبة هك، هذه هك كيطلعوا هادو بجوج. ها حدات تفصيله هاك. شي طريقه كيدير وكدير ليه بحال هكا تعلقوا بالكروشي. حاولي كيهبط نقي، لا صفاقه لا وساق لا والو. ومن هنا القص كتمشي معاه الجنوي. القص الجنوي مع القص كيمشي الجنوي. معنا السيراتي والسيراتي. قلنا علينا يعني كدير لها هكا كتنشرها بالايدك. هذه كدير لها باش تحيد ليها العنق، تجبد العنقره. هذه كتحيد البطانة، كتضرب هذه ثاني وحده كتنحرو من هنا وبلاتي، كتضرب هذه من هنا كتنحر الحولي باش كيهبط هذاك الدم، كيحيد هذاك الدم كتفتحو من هنا، كدير الكرشه هك، كدير هاد الشرقه هك، كتطلع الجنوي حتى لهنا حتى لحدا الفولات، كدير ليها كتدور المصارن هك وتلوحهم هك، وتحيد هاد المرارة باش ما تفرقعش. المرارة كتفرقع في الخروف. ها كتحيد هاد الكرشه. كتجبد البوحشيشه هك. ها شوية راه شوية خلينا وكتعطي هاكا الحاجة، هاكا الكرشه، هاري الجبنة، هاري الجبنة. كدير حيد الكرشه وكتجبد هاد الخيط المسرار باش ما يتفرقعش. هذا المسرار رقيق كيتحيد على الدواره. ها وكتحيد هذا العش من الفوق، العش هذا النبوله، وهذاك النبوله كتطلق الريحة ديال الحولي ديال البول باش ما يخسرش الحولي. باش كيتنفس الحولي حتى الا كان الصاد البيمه كتبرد. كتحيد هذا العش كامل هذا كتلوحو النبوله، وكتحيد الدواره هكا صراحة وطيها لبواك، وكتجبد الكبده بحال هكا. الكبده كتجبدها هكا كدورها وكتجبدها هكا، وكتحيد الكبده هكا وكتقلبها هكا، كتضرب كبده واش كتضربها هكا، كتجرحها من هنا من العروق واش مريضه ولا ما مريضاش هكا، وكتقلب الريق. الريه مليحة، الكبده مليحة، كلشي مليح فيها، ما فيها والو، القلب صافي، كلشي صافي. باقا دما على خدها ما شاء الله ما شاء الله، باقي هذاك الشيء تاكلو خضر. الصحة. يا الخروف كيبقى كيتسكتر. وانا جاي. الاخوة الكرام. الغنيمة كيفاش خرجت. وكنتمنى لكم عواشر مبروكه وعيد مبارك سعيد، بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله ديال الطريقة كيفاش غادي نقطعوه مورا الفيديو ان شاء الله. والسلام عليكم.